بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي مع بعض ان شاء الله حل مسائل على Related time rates. معانا مثال النهارده بيقول لي ايه؟ بيقول لي a particle moves along the curve of the circle x squared plus y squared minus 6x minus 16 equals 0. يعني عندي جسم بيتحرك على الكيرف ده والكيرف ده بتاع سيركل. يعني احنا ممكن نرسمها كده على الاكس واي بلين، لو ده الاكس وده الواي. نفترض ان دي السيركل بتاعتي كده، فانا عندي في بارتيكل ماشي على الكيرف بتاع السيركل، ماشي عليها هنا. طبعا بما انه ماشي على الكيرف بتاع السيركل فليه هنا ده كده الاكس كوردينيت، ده كده الاكس، وليه ايه واي كوردينيت، ده كده الواي. وطبعا طول ما هو عمال يمشي على الكيرف بتاع السيركل ده الاكس والواي كوردينيتس بيتغيروا حسب الايكويشن دي. يعني لو انا معايا الاكس مثلا، الاكس هو قال لي ان هي ب 3، هروح عند 3 هطلع هلاقي ان هو ممكن يكون لي 2 فاليوز للواي. يعني لو هو هنا مثلا فممكن يكون عند الواي دي او عند الواي دي، او لو مثلا انا معايا الواي نفترض ب 2 فهروح الاقي عند الواي equals 2 في 2 values يا هنا يا هنا. If the magnitude of its velocity in the direction of x-axis equals 3 cm per second. يعني دي كده الفيلوسيتي بتاعة البارتيكل ده في الاكس دايركشن بس. يعني ايه في الاكس دايركشن؟ يعني اصلا البارتيكل ده بيتحرك على الكيرف بتاع سيركل، فهيبقى ليه مثلا فيلوسيتي في الدايركشن ده. دي مثلا الفيلوسيتي. ممكن الفيلوسيتي نعمل لها بما ان هي فيكتور نعمل لها ريزوليوشن في 2 دايركشنز، فتبقى في هنا دي الواي كومبوننت، الاكس كومبوننت في اكس، ودي كده الواي كومبوننت في واي. وانت هتاخد بالك طول ما البارتيكل عمال يتحرك على الكيرف بتاع السيركل، مثلا طول ما احنا عمالين نمشي في الاتجاه ده، لو جينا عند البوينت دي هتلاقي ان الاكس قلت، بقت دي الاكس الجديده بتاعتي، والواي بقت كده. فبيحصل تغير في الاكس كوردينيت والواي كوردينيت، حد فيهم بيزيد وحد والتاني فيهم بيقل. يعني لو بصينا مثلا مشينا ابتدينا من هنا، طول ما انا ماشي في الجزئيه دي كده الاكس عماله بتقل والواي عماله بتزيد. اول ما اجي عند البوينت دي الواي تبتدي تقل ولسه الاكس عماله برضو بتقل معايا لحد ما اجي عند النقطه دي. بعد كده الاقي ان الاكس عماله بتزيد والواي برضو لسه بتقل. اجي من اول النقطه دي هنا الاقي الاكس بتزيد والواي برضو بتزيد. فحسب البوزيشن اللي انا واقف فيه والدايركشن بتاعي هلاقي ان الايه عندي دي اكس باي دي تي اللي هي الفيلوسيتي في الاكس دايركشن، ودي واي باي دي تي اللي هي الفيلوسيتي في الواي دايركشن. هو دلوقتي اداني الفيلوسيتي في الاكس دايركشن ب 3 سنتيمتر بير سكند، وعايز الماجنتيود بتاع الفيلوسيتي in the y in the direction of the y axis، يعني في الايه في الواي دايركشن، واداني البوينت. انا عشان دي الايكويشن دي بتربط لي الكوردينتس بتوع البوزيشن بتوع البارتيكل ده. طب لو انا عايز ايكويشن تانية يبقى فيها الفيلوسيتيز بتاعت البارتيكل ده في الاكس والواي، يبقى هعمل ديفرنشيشن للايكويشن دي with respect to a to time. يبقى لما نعمل differentiation للايكويشن دي with respect to time هيبقى عندي 2x dx by dt plus 2y dy by dt minus 6 dx by dt equal 0. الايكويشن دي معناها ايه؟ دي معناها ان انا دلوقتي هتلاقي عندك هنا في 4 variables، الاكس والواي والدي اكس والدي واي. دي معناها ان انا لو عند position x1 مثلا y1 هيبقى عندي في velocity في الاكس دايركشن وفيلوسيتي في الواي دايركشن. طب لو انا عندي بوينت تانية x2 y2 هيبقى عندي دي اكس باي دي تي تانية، يعني فيلوسيتي تانية في الاكس دايركشن وفيلوسيتي تانية في الواي دايركشن. والكلام ده صح لان احنا زي ما قلنا مثلا لو انا عندي بوينت هنا في الجزئيه دي هلاقي ان انا عندي دي اكس او انا ماشي في الاتجاه ده مثلا، هلاقي ان الدي اكس باي دي تي هتبقى بالنيجاتيف والدي واي باي دي تي هتبقى بالبوزيتيف. طب لو انا عند البوينت دي هنا هلاقي ان الدي اكس باي دي تي هتبقى بالبوزيتيف لان انا ماشي في الاتجاه ده فالاكس بتزيد، والدي واي باي دي تي بالنيجاتيف لان انا ماشي في الاتجاه ده كده لتحت فالايه الواي بتقل. فانا دلوقتي هو اداني البوينت اللي انا واقف عندها اللي هي 6 و4، واداني الدي اكس باي دي تي اللي هي الفيلوسيتي ان ذا دايركشن اوف ذا اكس اكسس اللي هي ب 3 سنتيمتر بير سكند. عايز هو الماجنتيود بتاع الفيلوسيتي في الايه في الواي دايركشن، يعني هو عايز الدي واي
باي دي تي. نعمل ايه؟ نعوض في الايكويشن دي على طول بطريقه مباشره. هيبقى الاكس هنا ب 6، يبقى 2 تايمز 6 دي اكس باي دي تي ب 3 بلس 2 تايمز 4 دي واي باي دي تي اللي انا عايزها minus 6 times 3 equals 0. 2 times 6 times 3 minus 6 times 3 اللي هي ب 6 times 3 اللي هي ب 18. نوديها الناحية التانية تبقى نيجاتيف 18. 2 times 4 8 dy by dt. أطلع من الإيكويشن دي إن dy by dt equals negative 9 over 4 سنتيمتر بير سكند، لان البوزيشن هو قال لي ان الفيلوسيتي في الاكس دايركشن كانت 3 سنتيمتر بير سكند. يبقى انا فهمت من هنا ان الاكس والواي دول هيبقوا ان ايه؟ ان سنتيمتر، والتايم هيبقى ان سكندز، فدي واي باي دي تي برضه هتبقى سنتيمتر بير سكند.